السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأخوات، مساء النور، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إذا الفيديو ديال اليوم غيكون حول واحد المكون اللي مهم جدا في اللغة الفرنسية، المستوى الثالث والمستوى الرابع ابتدائي. دونك في هذا الفيديو غنشرح جدادات البويزي بشكل مفصل، يعني غنشرح كل ما يتعلق بهذا المكون من المدة الزمنية، من الأهداف، كذلك عدد ديال الحصص، ثم لي زيتاب، يعني اش كيكون في كل حصه بشكل مفصل. دونك غنبداو على بركه الله. كيف ما كتشوفوا هنا في الفوق عندي لونتيت اولا ترويصه اللي كتكون في كل جداده. دونك لاكتيفيتي اولا المكون بويزي. ابخي عندي لوبجي اولا لو تيتر. بغيتو ديروا لو تيتر راه سي بون، بغيتو ديروا لوبجي راه مزيان. دونك بالنسبه لهاد البويزي اللي غنشرح في هذا الفيديو كاينه في المستوى الرابع ابتدائي، واللي العنوان ديالها موندو بيي لو ماروك. ابخي عندي لا دوغي، المده الزمنيه، هذه هي اللي مهمه خصكم تعقلوا عليها. بالنسبه للبويزي كتكون عندنا 20 دقيقه في الاسبوع، وكنديروا بويم وحده في الوحده كامله. مزيان، دونك عقلوا على 20 دقيقه اسبوعيا. النيفو اللي عندي هنا هو الرابع ابتدائي. ابخي كندير هاد لي سيبور ديداكتيك اولا المعينات الديداكتيكيه ولا الوسائل الديداكتيكيه، يعني اي حاجه استعملتها باش نشرح هذا الدرس، يعني انا كاستاذ. اذا ابخي كندوز لوبجيكتيف دابرونتيساج، الاهداف التعليميه، وهذا السؤال اللي كيطرح يعني بشكل دائم في مباريات التعليم. الاهداف التعليميه والمده الزمنيه كيطرحوا. دونك لوبجيكتيف دابرونتيساج اللي بغيت انا في هذا البويم، واللي تقدروا تعقلوا عليه وتقدروا ديروا نفسه الا عطاوكم بويزي، lire d'une manière expressive un poème، يعني أن المتعلم يكون قادر أنه يقرأ لي البويم، يعني قراءة معبرة، manière expressive. دونك هادشي اللي كاين في لونتيت. الآن غندوزو للمحتوى ديال هاد الجدادة. دونك غتبعوا معايا حتى الأخير وغتفهموا كل ما يتعلق بهاد المكون ديال البويزي. إذا هنا عندي لي زاكتيفيتي دو لونسينيون، هنا اكتيفيتي دو لابرونون. ابخي الموداليتي يعني صياغ العمل، واش فردي ولا جماعي. دونك هنا السيونس الاولى اول حصه المده ديالها 20 دقيقه. ليتاب اللي كتكون فيها هي اوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت، يعني هاد لي زيتاب راه نفسهم اللي كيكونوا بحال في اي مكون في اللغه الفرنسيه. دونك في هاد ليتاب الاولى وفي هاد السيونس الاولى، اول حاجه كيدير الاستاذ دوموند aux apprenants d'observer l'image qui accompagne le poème. دونك كيطلب منهم انهم يشوفوا يعني الصوره المصاحبه للبويم. دونك في هذا الدرس راه كاين البويم وكاينه معها دائما كتكون واحد الصوره مصاحبه، سواء في النص او لا في البويم. ابخي بوز لي كيسيون سويفون، دونك يطرح لهم بعض الاسئله باش يدخلهم يعني في الدرس تدريجيا. observe l'image que représente le dessin، دونك ماذا يمثل هذاك الرسم. ابخي السؤال الثاني quel est le titre du poème، دونك يطلب منهم العنوان ديال البويم. qui a écrit ce poème، دونك عقلوا على هاد لي كيسيون باش الا طرحوا عطاوكم السيونس الاولى ليطاب الاولى غديروا هاد لي كيسيون نفسهم، دونك صالحين في هاد المرحله. ابخي كيف قلنا هنا راه لابرونون دائما كيتفاعل مع الاستاذ، كيغياجي معاه. دونك هنا قال لي اوبسيرف il observe l'image. L'ustad pose des questions, l'apprenant répond. Donc il répond السؤال الأول il représente un pont. Le titre ديال هذا البويم موندو بيي لو ماروك. دونك هنا qui a écrit ce poème يعني الشاعر اللي كتب هذا البويم هو جمال بوسلهام. دونك هذا راه غير فيما يخص هذه الجدادة. Après fait fermer le manuel et fait écouter le poème. دونك كيسد هذاك الكراسة، هذاك لو ليفغي، وكيسمع ليهم لو بويم. دونك من الافضل الا كان شي سي دي ولا كان شي اوديو ولا شي حاجه يطلقها ليهم هكا مزيان. ابخي لي لو بويم دون مانيير اكسبريسيف، دونك الاستاذ كيقرا البويم بواحد الطريقه معبره. هنا لابرونون ايكوت اتونتيفمون لو بويم.
Après الأستاذ vérifie la compréhension globale donc كيفيريفي كيتأكد من الفهم يعني العام ديال هاد البويم. ولكن كيفاش كيفيريفي؟ خصو ضروري يطرح بعض الأسئلة par deux questions. De quel pays parle ce poème? Où se trouve ce pays? donc هاد الأسئلة تعقلوا عليهم نتوما بيان سور راه ما غاديروش هاد الأسئلة حيتاش كل بويم كيفاش دايرة، نتوما غير عقلوا على النوعية ديال الأسئلة كيفاش دايرة. دونك لابخونون غيجاوب على هاد الأسئلة. إذا هاد البويم parle du Maroc. Le Maroc se trouve en Afrique. صافي دونك هادشي اللي كاين في هاد ليطاب الأولى في السيونس الأولى. دونك من بعد كنسالي كنمشي تاني للسيونس الثانية اللي المدة ديالها كيف ما قلت هي 20 دقيقة اللي غتكون في الأسبوع الآخر. دونك ليطاب ديالها هي الكومبريونسيون يعني الفهم. إذا اش كيكون عندي في هاد السيونس الثانية؟ لونسينيون لي لو بويم. دونك هنا كنبداو كنقراو، في الأول كنا كنسمعو دابا كنقراو. لي لو بويم invite les élèves à lire silencieusement le poème يعني كيقراوها قراءة صامتة. puis il pose des questions de compréhension ديال الفهم. هاد لي questions هما on parle de deux continents lesquels. donc هاد لي questions راه ديال هاد le poème كيف ما قلت. qu'est-ce qu'on trouve au Maroc? comment le poète يعني الشاعر trouve le Maroc. donc bien sûr هنا راه l'apprenant il réagit avec l'enseignant. donc l'apprenant écoute le poème, lit silencieusement le poème, il répond aux questions. l'Europe et l'Afrique يعني les continents. qu'est-ce qu'on trouve au Maroc? on trouve des sables, forêts, des roches, etc. donc هادشي اللي كاين في البويم. Le poète trouve le Maroc beau et magnifique. donc بالنسبة للموداليتي في هاد السيونس الثانية يكون travail individuel et travail collectif. هنا بالنسبة للموداليتي نسيت ما شرت ليها في الحصة الأولى، كيكون travail collectif جماعي. مزيان دونك غنمشيو إلى الحصة الثالثة اللي هي فيها 20 دقيقة. دونك ليطاب اللي فيها هي لابليكاسيون اي ترانسفير. دونك اش كيكون في هاد ليطاب؟ l'enseignant amène les élèves à découper des mots en syllabes. دونك كيشد دي مو كيطلب منهم انهم يقطعوهم الى مقاطع لي سيلاب. بحال هنايا عندي مون با ي اي تان. دونك كيقطعوهم بحال في اللغة العربية القراءة المقطعية باش يتسهل عليهم القراءة. après il amène les élèves à marquer les pauses. دونك كيطلب منهم انهم يماركيو الوقوف اللي كيكون يعني في هذوك لي فيغ في الابيات الشعريه. après amène les élèves à lire en respectant les liaisons. يعني خصهم يحترموا هذوك الليزون الروابط لي زونشينمون حتى هما. بحال هنا عندي mon pays est un. دونك تي مع او كونسون مع فويل كتجمع ايتامبون زيد الى اخره. دونك عقلوا على هاد الامور هاد الامور راه كتكون في لابليكاسيون. هادشي ديال السيلاب وهادشي ديال لي ليزون الى غير ذلك. يعني باش هنا كيحاول يدخلهم في القراءة لان القراءة ديال البويم ماشي هي القراءة ديال نص عادي. دونك après elle amène les apprenants à dire et à mémoriser le poème vers par vers. دونك هنا كيطلب منهم انهم يقراو ويحاولوا يعني يتذكروا او لا يذكروا البويم بيت بالابيات الشعريه يعني فيغ باغ فيغ يعني بيت ببيت. دونك هنا غنمشيو لاكتيفيتي ديال لابخونون اللي قلنا راه كيرياجي مع الاستاذ. دونك il va découper les mots en syllabes, les en marquant les pauses, les en respectant les liaisons. après dit et mémoriser le poème vers par vers. دونك هنا لو طرافاي كيكون انديفيديوال اي كوليكتيف. دونك نتوما هنا من الافضل شوفوا معايا لا فيديو وكتبوا هادشي اللي كندير باش فاش تبقاو تقراوه بالطريقه ديالكم غتفهموه اكثر. سي بون. دونك هنا غنسالي الحصه الثالثه وغندوز الحصه الرابعه. الحصه الرابعه كيكون فيها ليفالياسيون اي سوتيان. دونك هنا l'enseignant
invite les apprenants à réciter le poème et corriger la diction. يعني كيطلب منهم أنهم يديروا الإلقاء ديالها وكذلك العرض ديال هاد لو poème. Donc l'élève ou l'apprenant récite le poème et corrige ses erreurs. بطبيعة الحال متعلقة بلا ديكسيون. مزيان. دونك أخيرا كنمشي للحصة الخامسة. دونك هاد الحصة كما قلنا هي امتداد ديال الحصة الرابعة. Donc lors de cette séance, l'enseignant continuera à faire réciter et rectifier. يعني كيطلب منهم أنهم يكملوا العرض ديال البويم et rectifier يعني كيعالج يعني حنا بحال كنقولوا remédiation la diction des élèves qui ont encore des difficultés à dire le poème. يعني هنا كيعالج تعثرات ولا تلامذ المتعثرين اللي باقي عندهم مشاكل انهم يعرضوا ويقراو لو بويم. دونك هادشي اللي كاين في البويم كامله. دونك شفنا لي سيونس ب5 وشفنا لي زيتاب اللي كيكونوا في شاك سيونس وشفنا شنو كيدير الاستاذ وشنو كيدير لابرونون. دونك نتوما فاش تتبعوا معايا لا فيديو تاخذوا ستيلو وتكتبوا هادشي ولا تكتبوا غير نتوما باختصار ديالكم. حاولوا تختصروها وتعقلوا عليها، راه من المحتمل انها تتحط. دونك هادشي اللي كاين في البويزي، وموعدنا الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.